خوتي راني مصدوم. سمعتوا ال déclaration تاع l'entraîneur تاع نيجيريا إيريك شال في الندوة الصحفية تاع اليوم قبل الماتش تاع غدوه ان شاء الله contre المروك؟ السيد حرفيا عطى لهم الاسلوب اللي راح يلعب به معاهم. بابكم قولوا لي، كاش نهار في حياتكم وملي بديتوا تتبعوا بالون شفتوا مدرب يكشف على طريقه اللعب تاعو في اي ماتش كان؟ Eh ben oui، إيريك شال دارها اليوم، والمشكل خاصو غير يزيد يمد لهم التشكيلة الاساسيه. قال لهم l'équipe تاعي راهي تعبانة وراح نلعب ب bloc bas وراح نمد لهم البالون. واش نيجيريا بعت الماتش، بصح ما جايش هكا في العالم، الناس كامل تفيق ومن بعد تتفكر باللي المغرب ملي بدات البطولة وما خارجين للعلن، بداوها من الماتش تاع تنزانيا وكملوها بالكاميرون. mais من جهة اخرى تقدر تدخل احتمال انه حاب يخلط لهم الاوراق ديالهم بهكا تصريحات وفي الاخر يفاجئهم باسلوب واحد اخر. mais مهما يكون هذا التصريح، غدوه ان شاء الله ندو الجواب تاعو بالرسمي. الا دخل بنفس الخطة نبصم بالعشرة باللي خلاص l'Afrique راحت في كل الزيت والمروك داروها تحت جناحهم بالفساد والكولاسه. واذا كان ايريك شال راجل ودخل كيما دخل معنا ولعب بالون، هنا راح نحيوه، نعرفوه باللي ما يتشراش. بصح المشكل malgré حتى ولا دخل بخطه واحدة اخرى راح ياكل قط ومحال يخلوه يجوز، وهذا الشيء ب l'arbitre يدير لك نفس السيناريو اللي داروا للجزائر، يشبعك صفرات حتى يخرجك من الماتش كيما دارنا لينا. انا نقول ان شاء الله ايريك شال يكون عكسها لهم، parce que والله غير راح تكون مهزله متكاملة الاركان.